سلام صحاباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاعي. اليوم بغيت ن partager معاكم شو وجدت رمضان، puisque راه باقي une semaine رمضان. وكنت قلت لكم déjà هاد le mois من صمت كنت عييت بزاف بزاف، ما قديتش même pas نوض ندير فطوري. راكم عاقلين نهار اللي صمت ما قديتش نوض ندير الفطور. تما درت ال courage باش انا déjà كنت دايرة programme باش كي يقرب رمضان، كي تبقى لها هكا 10 jours، une semaine، نوض نوجد شوية صوالح في ال congélateur اللي غادي تسهل عليا في رمضان. وهذاك النهار من صمت كنت عييت بزاف وما قديتش، راسي ضرني وجاتني الفشله. انا déjà من الناس هذاك اللي الصيام شوية يعيني عليها. قلت لكم زدت confirmيت باللي غادي نعاود كيما العام اللي فات ندس صوالح في ال congélateur باش في رمضان نقعد غير نجبد و normal. ما راهش باقي بزاف زعما رمضان، une semaine normal تقعد الماكلة تقعد في ال congélateur ونقعد نجبد. وكل واحد وظروفه، كل واحد حر كيفاش يتصرف في داره. انا بغيت ن partager معكم puisque صحاباتي بزاف toujours يبغوا يعرفوا شا وجدت شا درت، يبغوا يعرفوني زعما صحاباتي اللي يبغوني واللي يتبعوني يبغوا يعرفوني شا درت. Sinon الناس اللي ما تعرفنيش ولا الناس اللي ما تبغيش ما راهاش مع تحضيرات رمضان، زعما كل واحد حر. انا ما غادي نسيف عليكم نتوما بالسيف عليكم تنوضوا توجدوا رمضان، وانتم ما غادي تسيفوا عليا باش ما نوجدش. راكم فاهميني؟ كل وحده حره، كل وحده وظروفها. وتاني من الصوالح اللي خلوني، من الحاجة اللي خلتني نوجد رمضان العام اللي فات وهذا العام، العام الاول ما وجدتش، بصح العام اللي فات وهذا العام parce que تعرفوني باللي انا ثقيله، وباش نوجد فطور رمضان خاصني ندخل la cuisine بكري من الصباح وانا نطيب باش نوجد ديك الطابله، finalement ناكل غير شوية ونوض. على هذه قلت لكم وليت نبغي نوجد. المهم انا كنت شريت زوج دجاجات. ال prix ما نقدش نقول لكم parce que كل ولاية وال prix كيفاش راهم يبيعوا الدجاج. المهم انا شريت زوج دجاجات وشريت فرماج. تعرفوني باللي نخدم بزاف بالموكسي، بصح انا شريت هذا الموكسي الكبيره، هاد الصغيرة غير نوريكم فيها باش تعرفوا باش خدمت. لقيت موكسي هذه الكبيرة شاب بزاف، شوفوا يمد واحد البنه للبوراك، للكغات، اي ماكله. مهم اي ماكله غادي طيبوها هو يجي شباب، surtout من يدوب، من يدخل الطياب ويدوب، من يدخل الحموان. شريته 50 mille، فيه ما على باليش 800 غرام ولا مانيش عارف. المهم وريتكم. شريته هذا تاع الدوله، هذوك اللي يبيعوهم. المهم يدير 50 mille، فيها بزاف. وشريت ثاني هذا gruyère، شريته هذا ثاني بالميزان جاتني 50 mille. المهم 100 mille تاع 100 mille تاع الفرماج. راني نوريكم كاع الصوالح اللي utilisيتهم في هاد les recettes اللي خدمتهم اليوم. وكنت خدمت، كاين بزاف صوالح وجدتهم البارح. وكنت خدمت بيشاميل. البيشاميل خاصها تكون عاقده، ماشي تديروها جاريه، ما تجيش، باغي نديرها في البوراك. وشريت 100 mille كفته. المهم خدمت بزوج دجاجات و 100 mille تاع كفته. الكفتة عطرتها غير بالملح وشوية فلفل كحل حرور والمعدنوس. اللحم يجي بنين، انا ما نبغيش نكثر له صوالح. وهذاك الدجاج خليته في الماء والليم، نقيته ودرته في الماء والليم. والدجاج كي شريته désossيت les cuisses. العام اللي فات désossيتهم وحدي في الدار، هذا العام واه نغبنت بزاف، عييت. وهذا العام parce que حنا عندنا الخدمة مش كيما تاع ال boucherie. هذا العام كي شريت الدجاجات قلت له قطعها لي، وقلت له قطع لي الدجاجات ودير لي و désosser لي les cuisses. L'essentiel هادو هما صوالح اللي خدمت بهم. اي ودرت زوج حبات بطاطا صغار، فيضتهم في الماء وطحنتهم، درت لهم les épices ودرت لهم المعدنوس. كنت نقول لكم كيفاش غادي نديرهم. في ال hachoir جبت هنا الروبو، طحنت فيه زوج حبات بصل صغار هكا متوسطين، صفيتهم هنا مليح من الماء ودرتهم يتقلوا. بغيت نبدا بالبسطيله. شوفوا صحاباتي، انا ما ماشي زعما قناتي ماشي تاع طبخ، انا غير بغيت نوريكم شا وجدت. Les recettes تلقوهم في ولا بغيتو قولوا لي، sinon انا درت لكم، ما درت لكمش ب les détails، درت لكم غير هكا، غير فت لكم في زعما شا وجدت. وكاين صوالح اللي باينين، زعما بسطيله، درت البسطيله، درت البوراك. درت هذوك صحاب الدجاج، دوك نقول لكم كيفاش درتهم. المهم هنا درت هذاك البصل كي تكرمل، زدت له الدجاج، ومن بعد الدجاج درت له ثاني الجناح. درت بزاف من ماشي من ال cuisse، ال cuisse درته désossé ته من المصدر، وزدت له ثاني زدت الجناح باش ما نقيسهمش. الجناح انا ما نديرش بهم الحريره، نسيبكم ما يبقيش surtout في رمضان يتقلش بزاف. وانا déjà كاع حد اللي راني نوجد فيه parce que هو يتقلش في رمضان، ما جاش من le genre اللي ياكل وصاي يتقلش عليها، خاصني نوقف كاع النهار. ايا قلت لكم وقلحت شوية من البصل، دوك نقول لكم فاش غادي نديرها. وجيت هنا هذا ال cuisse كنت بيته في les épices وشوية شوية شوية موطارد وزيت زيتون و ça y est. normalement هذا مكان ما درتش البصله والثوم parce que غادي نديرها في ال congélateur. ايا وتما كي كنت نقلع بالخدمة غير كنت نعمر في البلايص الخاويين، كاين les بلاصة اللي يشتي كي désossé ها تجي خاوية، ايا قعدت نعمر فيها، هذا مكان. ومن بعد قعدت نخبطها هكا بهذاك باش شوية تنحل وتكبر. ودرت الكفتة viande hachée هكا، درت هكا boule مليحة ودرت لها الفرماج من الداخل، هذا مكان. والطريقة déjà راها partout، راهم كاع دايرينها في كاع اليوتيوب، وانا تاني كنت partagé تها معكم العام اللي فات. l'essentiel ودرت لها الخيط هكا، نديرو ربعه تاع الخيط ونحزم. هذيك la sauce اللي بقات درت لها شوية روز على حساب كل وحده وعلى حساب انا زوج دجاجات ما فيهم ربعه تاع les cuisses، كل زوج درت لهم ال viande hachée وزوج درت لهم الروز هذاك اللي طيبته، هذيك les épices هذيك اللي كنت معطره به، درت له الروز قليته مليح كي دا البنه، درت له الماء كي طاب الروز. تقدو طيبوه كاع وتقدو طيبوه غير نص طياب، من بعد يعاود في ال four يطيب. انا طيبته كاع باش ماشي كي يزيد يطيب يزيد ينتفخ ويخرج لي من الروز من الدجاج. قلت puisque غادي نتعب parce que عييت بزاف vraiment من الصباح من الليل نوض وانا نوجد في هاد اللي راني نوجده حتى لليل باش كملت. المهم قلت نوجد خطره واحدة في رمضان تجيني ساهله، ماشي ندير نص recette ومن بعد نعاود نقعد نكمل. المهم درت زوج بالدجاج وزوج بالروز، ومن بعد هذاك اللي بقى لي من مصدر طحنته، وطحنته directement ب les épices باش هكا تدخلها البنه، ودرت quantité مليحة تاع معدنوس يجي بنين. ودرت هاد البطاطا هذه تخلي الدجاج يجي طري، يجي شباب طري ماشي يجي ناشف. شوفوا اللي بغات دير البطاطا دير، اللي ما بغاتش ما ديرش، دير شوية خبز منفخ. Évitez la chapelure. شوفوا كي ديروا la chapelure في الكفتة، que ce soit كفته تاع دجاج ولا تاع غنمي، غادي تجي ناشفة الكفتة، غادي تجي ناشفة. par contre لو كان ديروا الخبز، اي خبز، خبز يابس ولا خبز normal، المهم تنفخوه وتعصروه، تجي طرية وتجي شابه، ماشي كيما la chapelure. انا درت بالبطاطا، اني سييتها déjà، تجي روعه، تجي بنينه وتجي طرية وتجي شابه. هذيك الكفتة قسمتها في النص، الاولى زدت لها البطاطا كما وريتكم، والزوجة زدت لها الفلفله حمراء وخضراء غير هكا باش تجي فيها les couleurs شابين. ودرت لها كيما هكا، باغي هنا باين نديرها ن rouler ها. جبت هذاك ال fromage parce que جاي fondu شباب، مش كيما ال portion، هذا fondu غير وحده يدير هكا ساعدني. درت له المعنوس وصاي، درت لها غير المعنوس، درت لها المعنوس وجبت هذاك ال fromage ال gruyère اللي كنت قلت لكم عليه، ودرت هنا شوية كفته اللي بقات لي درتها هنا، parce que الكفتة هذيك 100 اللي قلت لكم عليها درتها في الدجاج، في ال poulet، في ال cuisse farcie، وزدت درت هنايا، درت في هذا، وكنت درت بها الحشا اللي بقى لي، درت به الحشايه، ومن بعد عاود زدت نسيبكم جاب لي باش درت البوريك. المهم درت الكفتة هذيك تاع الدجاج وزدت فوقها اللي بقى لي من الكفتة تاع، نتوما تقدروا ديروا قد الطبقة تاع الدجاج قد الطبقة تاع اللحم. ودرت ال fromage و roulé تها وكنت درتها في ال congélateur. كنت باغي نرمدها في حاجة ومن بعد عاودت بطلت. الكفتة الزوجة اللي درتها بالهذا. بالبطاطا. جيت درتها هنايا كي السوفلي هكا، كي les chaussons، باش نديرها في نهار واحد اخر ثاني. انا هنا ماشي زعما شريت باش كيما نقولوا باش نوجد اللحم ولا لا، زعما من راه رخيص ولا من بيغلى. au contraire، انا من بعد كي نبغي نطيب اللحم direct نشريه ونطيبه. par exemple راني باين ندير كيما انا النهار الاول ما نديرش هادو، ندير متوم، نوض نشري direct اللحم ونشري الكفتة ونديرها متوم. انا دسيت هاد الصوالح اللي دسيتهم اللي وجدتهم رمضان باش ما نعياش، ماشي زعما باش على الغلا ولا ماشي الغلا. الغلا الله يقدرنا وصاي. انا شري وجدت هاد الصوالح باش في رمضان نقص على روحي التعب. قلت لكم انا ثقيلة بزاف باش نوجد يليق لي، وهاد ال quantité اللي وجدتها زعما تشد لي بزاف parce que العائلة تاعي صغيره. كيما البوراك اللي درته ما عطيتكمش، قلت لكم les recettes parce que راهم باينين، انا غير بغيت ن partager معاكم زعما الصوالح اللي درتهم. قلت لكم كيما البوراك انا هذا اللي درته غادي يشد لي بالك كاع رمضان، parce que خطره ندير بوراك، خطره ندير les barquettes، خطره ندير ما تحصيليش هكا. دوك نشري pâte feuilletée، دوك ن commander ها، كل خطره وندير حاجة عليها. قلت لكم هاد البوراك انا اللي درته يقدني. البوراك هي قليت البصله، انا نموت على البوراك بالبصله، لا بغا تاع الدجاج ولا تاع كفته تاع الخروف، ما يجيني بنين ويجيني منفخ من الداخل، مش كيما الكفتة وحدها. نقلي البصله كي تتكرمل ندير فيها الكفتة، ولا انا درت فيه زوج، درت تاع الكفتة وحدها وثاني قليت البصله ودرت لها الدجاج هذاك اللي كنت درت به البسطيله، الدجاج تاع البسطيله درت به زوج. نتوما تشوفوا زوج دجاجات ديروا لي كاع الصوالح، parce que قلت لكم العائلة تاعي صغيره، تما انا غادي تقدني. نتوما بالك زوج دجاجات ما غاديش تدي لكم كاع quantité اللي غادي تفوتوا بها كاع قرب رمضان. لاخاطش انا تاع العام اللي فات ثاني درت بزوج دجاجات كشولي كاع رمضان، كل وحده والعائلة تاعها. Voilà، هادو هما الاطباق كاع اللي وجدتهم. هادي finalement رمتها، في الاولى كنت باغي نديرها غير هكا، عاودت رمتها. هذا ندير بها طاجين، كانش طاجين تاع كانش حاجة ندير باللحم وهذا نقليه، ولا ندير بالدجاج ولا هذا رمته في الشيبس، هذاك الشيبس تاع ال cornet يجي شباب، يجي مقرمش هكا croustillant، يجي علامه. وهكا كي تحلوا الحبة الفرماج، شنقول لكم، بنه بنه. العام اللي فات كنت وجدت كيما هكا، درت مثلثات لداخل، درت حبه فرماج هذاك تاع portion، درت حبه وغلفتها هكا بالكفته تاع الدجاج ودرت له زعما غير باش نعطيكم des idées، كاين اللي يبغي يبدل، تقدروا ديروا بحبه فرماج هكا مثلث وديروا لها الدجاج كيما درت انا وترمدوها ترمدوها direct، ما ديروش فرينه والبيض. انا رمدت direct ما درتش فرينه parce que ما زعما ما غاديش تحق فرينه، غير بيض باش يلصق فيها هذيك la chapelure. والبسطيله، البسطيله راكم تعرفوا la recette، مش غاش نقول لكم. شوفوا البسطيله جات شابه بننتها، بصح الشكل لا علاقه. كي وريتها لخواتاتي قلت لهم البسطيله تشبه الكلش، ما تشبهش غير البسطيله. المهم انا غادي في رمضان كي غادي نطيبها غادي نزوقها من الفوق، ندير لها شوية sucre glace، ندير لها هكا لوز، ولا ندير لها حاجة لوز effilé ولا لوز normal، زعما غادي تزيان، غادي ندرق الشكل المبهدل اللي درته parce que عييت. imaginez درت هادوك les cuisses ودرت البوراك كاع اللي راني نوريكم فيهم، درتهم في نهار واحد. زعما انا بروحي خلعت في روحي، انا ماشي موالف نكمل زعما بالخف. شوفوا صحاباتي، هذا اللي قديت ن partager ه معكم حتى لدروك. كاين صوالح غادي مازال نزيد نديرهم، قلت لكم اي حاجة اللي تندار وتعبني في رمضان غادي نديرها. صورت لكم غير اللي قديت عليه parce que ما قدش نخدم ونصور وكاع. وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله نكون خفيفة عليكم. بالك ن partager معكم في رمضان كي نوري نطيب واه نوريكم شزت درت. Sinon دروك ما بقاش الوقت زعما باش نزيد ندير معكم des recettes parce que التصوير يشد، مش كيما نطيب بلا ما نجبد تليفون ونصور. ما تنسوش تخلوا لي like parce que ال like هو اللي طلع لي الفيديو، وعطوني des idées نتوما تاني وقولوا لي شا وجدتو، خلوا لي في les commentaires كاع شا وجدتو، ونتلاقوا في فيديو جاي ان شاء الله.